رقم واحد دائما ما كان هكذا، رقم واحد في إيطاليا وفي العالم. جانلويجي بوفون. سمعنا وعرفنا الكثير من الحراس في الستينات تغنوا بحراس في السبعينات، وذكروا لنا أسماء كانوا متألقين في الثمانينات، جاءت أسماء في التسعينات. لكن هذه وجهة نظر شخصية، لا أظن أن أحد في حراسة المرمى تاريخيا مثل بوفون. بمعنى أدق، بوفون أفضل حارس في التاريخ. أخرى هذا بوفون من عائلة رياضية تتعامل في كل رياضاتها باليد. راح أقول لكم كيف. بوفون شقيقتاه لاعبات في المنتخب الطائرة، والده بطل في رفع الأثقال وأيضا يستخدم اليد، خاله لعب كرة سلة، جده حارس منتخب إيطاليا في الستينات، والدته أيضا اللي هي أمه بطلة في رمي القرص. كلها عائلة رياضية تتعامل بالأيدي يا جماعة، عائلة كلها تتعامل بالأيدي. هذيلا تبغي تجيبهم مع بعض في جلسة طرب، ياهو تصفيق يطلع. ضاعت. يا للعنكبوت. إنه حارس من نوعية الحراس الذين لا يوجد أمثالهم في دنيا كرة القدم. إيطاليا عندها أكبر حارس في التاريخ، جانلويجي بوفون. سنوات طويلة وعديدة تصدر الرانكينج كأفضل جول كيبر في العالم. حارس كبير حاضر، لا تخاف إذا عندك بوفون، لا تخاف. مش ممكن بوفون ينقذ اول جول. اي ردة فعل، اي تركيز، اي انتباه. يا رجل شوف الحركة والحركية، وبايديه عمل اللي عليه. الله عليك يا سيدي، كرتك عمرها ما تهرب من ايدي. يا رب، متابعة يا الله. إنهم يواجهون وبوفون قادر على أن يتحمل كل ذلك. بوفون يرد، بوفون يتصدى. تشعر أن المرمى ما هو إلا امتداد لذراعيه وقدميه، إنه يغطي كل شيء. الله على بوفون. اليوفنتوس عن طريق بوفون يصمد ويستمر في الصمود. الله على هذا الحارس الكبير. يا رب، بوفون يتصدى. العملاق السوبر بوفون ما زال يقف حائط الصد. الله يا بوفون، تصدي خيال من بوفون في كرة هدف. مستحيل، لا تصدقوا هذه الفرصة. أي جنون في السانسيرو، أي حارس لليوفنتوس. لقطة قد لا تأتي مرة أخرى. الله على بونوتشي، على بوفون. روعة يا جانلويجي. نعم، أنت نمبر 1، أنت النمرو 1، جانلويجي بوفون. يا بوفون يا كبير، يا بوفون يا كبير.
أوه شرارة منذ البداية. وجيتي بوفون كبير حراس العالم يتصدى بالمهارة وبالشطارة.